السلام عليكم. أرحب بكم أصدقائي في حلقة جديدة من حلقات قناتكم بي ام شان. قبل أن نبدأ، إن كنت أول مرة تشاهد قناتنا فلا تتردد في الضغط على زر الاشتراك وتنضم إلى عائلة بي ام شان. وإن كنت من أوفياء القناة المرجو الضغط على زر الإعجاب لكي نستمر في تنزيل دروس وتمارين أخرى. تأكد أن معك دفتر وقلم ولنبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية بي ام شان. ان شاء الله في هذه الحلقة غادي نكملوا السلسلة ديال التمارين ديال الترانسفير تيرميك، و اكزاكتومون في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد التمرين اللي غادي يجمع لنا ما بين لا كونديكسيون ولا كونفيكسيون وليكزومبل ديال لا تمبيراتور اترافير ان بار-بريز دون اوتوموبيل. دونك لوبجيكتيف اخواننا اخواتي ديال هذا التمرين هذا هو اننا نحسبوا لا تمبيراتور ديال لو بار-بريز في لا سيرفاس انتيريور ولا تمبيراتور ديال لو بار-بريز في لا سيرفاس اكستيريور، ساشون كو عندنا لا تمبيراتور في الاكستيريور هي موان 10 دوغري مع واحد الكوفيسيون ديشونج بار كونفيكسيون هو 65 واط بار متر كاري فوا الكلفين، وعندنا كذلك لي كونديسيون à l'intérieur ديال لوطوموبيل اللي لا تمبيراتور غادي تكون 40 دوغري ولو كوفيسيون غادي يكون 30 واط بار متر كاري فوا كلفين. متفقين؟ دونك هذا هو لوبجيكتيف اخواننا اخواتي ديال التمرين. انطلاقا من هاد لي دوني هادو ان شاء الله غادي نحاولوا كما قلنا نحسبوا لي دو تمبيراتور في لي دو سيرفاس انتيريور و اكستيريور. دونك كما جرت العاده يا اخواننا اخواتي، بالنسبه لو دوكيومون دائما غادي نخليه في لو درايف ولو ليان ان شاء الله غادي يكون في لا ديسكريبسيون. دونك ما تمشيوش بعيد، من بعد الفاصل ان شاء الله غادي نقراو لي نوسي ديال ليكزارسيس. دونك على بركه الله يا اخواننا اخواتي غادي نقراو لي نوسي ديال ليكزارسيس. لو pare-brise d'un épaisseur E égale à 4 mm et une conductivité thermique égale à 1,38 watts par mètre fois Kelvin d'une automobile est dégivré en éliminant la glace accumulée à l'intérieur en passant de l'air chaud, la température ديالو 40 degrés, ou le coefficient d'échange par convection à 30 watts par mètre carré fois Kelvin. Les conditions extérieures sont telles que la température extérieure égale à moins 10 degrés Celsius, ou le coefficient d'échange égale à 65 watts par mètre carré fois Kelvin. On demande de calculer les températures de surface de pare-brise TPBI et TPBE. وعطاونا كوم دوني اللي كتعرفوا اخواني اخواتي 0 degré Celsius égale à 273 كلفين. دونك كما شرحنا في البدايه ديال لا فيديو اخواني، قلنا انطلاقا من هاد لي كونديسيون اللي عندنا في الانتيريور ديال لوطوموبيل وفي الاكستيريور غادي نحاولوا نكالكوليو لا تمبيراتور اللي غتكون عندي في لا سيرفاس انتيريور ديال لوطوموبيل ولا تمبيراتور اللي غادي تكون في لا سيرفاس اكستيريور ديال لوطوموبيل. دونك لوبجيكتيف هو ديجيفري لو بار-بريز. دونك كما كتشوفوا اخواننا اخواتي، هاد لو ديسبوزيتيف اللي عندنا هنايا هو لو بار-بريز، و بوندون ليفير ملي كتكون لا تمبيراتور صغيره بزاف في الاكستيريور بعض المرات كنتلاقاو لو جيفر ولا لا كلاص لداخل ديال الطوموبيل، يعني لداخل ديال لو بار-بريز. دونك خصنا اوبليجي نشعلو الشوفاج بواحد لا تمبيراتور اللي تكون عاليه باش ندوبو هذاك لا كلاص هذاك. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله يا اخواننا اخواتي كيفاش غادي نحلوا المشكل ديال هذا التمرين هذا، ولكن قبل درت واحد لو بتي رابيل باش نذكر الاخوان والاخوات على لي ريزيستونس تيرميك. دونك كنا شفنا سابقا في التمارين اللي خدمنا في الترانسفير تيرميك، قلنا كاين اون ديفيرونس ما بين لا ريزيستونس تيرميك بار كونفيكسيون ولا ريزيستونس تيرميك بار كوندكسيون. دونك لا ريزيستونس تيرميك بار كونفيكسيون اخواننا اخواتي الا باقيين كتذكروا كتكتب بهذا الشكل هذا R égale à 1 sur H fois S. دونك H قلنا هو لو كوفيسيون ديشونج بار كونفيكسيون و S هو لا سيرفاس ديشونج. و لا ريزيستونس تيرميك بار كوندكسيون كيتكتب E sur لوندا S. دونك E هو l'épaisseur ديال لو مور ولا ديال لو بار-بريز في لو كا ديال التمرين ديالنا مقسوم على لا كوندكتيفيتي تيرميك فوا لا سيرفاس. دونك هاد لي دو غولاسيون مهمين اخواني اللي غادي نحتاجوهم في لو كالكول ديال لو فلو تيرميك. مزيان، الوغ غادي ناتاكيو اخوان اخواتي لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس. دونك كما شفنا في البدايه لو شيما ديال ليكزارسيس كانت عندنا بهاد الطريقه هادي، وقلنا لوبجيكتيف ديالنا هو نحسبوا هاد لا تمبيراتور اللي عندنا هنايا في لا سيرفاس انتيريور وهاد لا تمبيراتور اللي عندنا في لا سيرفاس اكستيريور.
مزيان. دونك باش اخواني اخواتي نبسطوا لو شيما ديالنا وقبل ما ندوزو لو كالكول، دائما قلنا ملي كيكون عندنا دو كالكول ديال لو فلو تيرميك كنحاولوا نسامبليفيو الشيما ديالنا بواحد الشيما الكتريك. دونك لو شيما الكتريك اللي غتكون عندنا في هذه الحاله غادي ترسم بهذه الطريقه هذه. الوغ عندنا غادي نبداو بالانتيريور فيغ ليكستيريور. دونك كما كتلاحظوا اخواني اخواتي عندنا الانتيريور لا تمبيراتور اي اللي هي 40 degrés. عندنا واحد l'échange par convection entre donc l'air à l'intérieur ou la surface ديال le pare-brise وغادي نمثلوه بواحد la résistance par convection لأن عندنا échange par convection. ensuite غادي ندخلوا لواحد l'échange اللي هو par conduction à travers le pare-brise. متفقين؟ دونك هنايا غادي يكون عندي واحد la résistance par conduction. alors غادي تكتب لنا E اللي هو l'épaisseur ديال لو بار-بريز ديفيزي على لوندا فوا اس. وفي لا سيرفاس اكستيريور اخواني اخواتي غادي يكون عندي واحد ليشونج بار كونفيكسيون كذلك ما بين لا سيرفاس اكستيريور ديال لو بار-بريز و لير على الاكستيريور. دونك غادي نمثلوه بريزيستونس بار كونفيكسيون. وفي الاخير غادي نتلاقاو لا تمبيراتور اكستيريور اللي هي موان 10 دوغري. نتمنى ان الشيما تكون مفهومه اخواني اخواتي. عندنا ثلاثه ديال لي ريزيستونس قلنا لا ريزيستونس بار كونفيكسيون à l'intérieur, la résistance par conduction à travers le pare-brise ou la résistance par convection à l'extérieur. مزيان. Donc simplifiنا le schéma ديالنا ودرنا schéma électrique غادي ندوزو la relation ديال le flux de chaleur. Donc قلنا le flux de chaleur égale à la différence de température divisé على la somme des résistances. Donc دائما اخواني اخواتي la définition ملي كنهضروا على le flux de chaleur par conduction ou la par convection كنقولوا ان le flux de chaleur égale à la différence de température entre l'intérieur ou l'extérieur مقسوم على la somme ديال les résistances اللي عندي. مزيان. دونك الا طبقت اخواني اخواتي هاد لا ديفينيسيون غادي لو فلو دو شالور ديالي في هاد الحاله هادي غادي تكتب بهاد الطريقه هادي. لو فلو دو شالور الا بغيت نكتب غير لو فلو دو شالور اونتر لا تمبيراتور تي اي و لا تمبيراتور تي بي بي اي يعني غير ما بين هاد لي دو تمبيراتور شنو هو لا ريزيستونس اللي عندي في هاد الحاله هادي غادي يكون غير لا ريزيستونس بار كونفيكسيون اللي هو 1 sur h i fois s. يعني نقدر نكتب لو فلو ايكال تي اي موان تي بي بي اي مقسومه على ار 1 لانني خدام غير ما بين تي اي و تي بي بي اي. ابخي نقدر نكتب كذلك ان لو فلو دو شالور الا خدينا بار كونسيديراسيون غير لي دو تمبيراتور اللي هما تي بي بي اي و تي بي بي او غادي ندير لا ديفيرونس دو تمبيراتور ما بين هاد لي دو سورفاس مقسومه على لا ريزيستونس. شنو هو لا ريزيستونس اللي ما بين هاد لي دو تمبيراتور؟ عندنا لا ريزيستونس بار كوندكسيون واللي كيتكتب او على لوندا اس. دونك هي العلاقه اللي عندنا هنايا. ولا خديت اخواني اخواتي بار كونسيديراسيون غير لا تمبيراتور تي بي بي او و تي او غادي يكون عندي غير واحد لا ريزيستونس بار كونفيكسيون اللي هو 1 sur he fois s. ونقدر نكتب ان لو فلو ايكالا تي بي بي او موان تي او ديفيزي على R3. وكذلك في الحالة العامة نقدر نكتب ان لو فلو ايكالا لا تمبيراتور انتيريور موان لا تمبيراتور اكستيريور ديفيزي على لا سوم ديال لي ريزيستونس. دونك هذه هي لا ديفينيسيون. الوغ غتكون عندي في هذه الحالة تي اي موان تي او ديفيزي على R1 بلس R2 بلس R3. متفقين اخوان اخواتي؟ دونك نتمنى هاد ليطاب تكون مفهومه لانها مهمه ومهمه بزاف باش غادي نحسبوا هاد لي دو تمبيراتور باردون ديال لا سيرفاس دو بار بريز. مزيان. دونك الا خدينا بار كونسيديراسيون اخوان اخواتي لا ديفينيسيون اللي شفناها في لو ديابو اللي سبق غادي خاصني نحسب لو فلو باش نقدر نحسب هاد لي دو تمبيراتور اللي عندي ديال لا سيرفاس دو بار بريز. ولكن في هذه الحاله هذه اخواني ما كنعرفش لي ديمونسيون ديال لو بار بريز داكشي علاش غادي نخدم بلا دونسيتي دو فلو. دونك لو فلو ايكالا لا دونسيتي دو فلو ديفيزي على لا سيرفاس. الوغ في هذه الحاله هذه ما كنعرفش لا سيرفاس دونك غادي من الاحسن نخدم بلا دونسيتي دو فلو. دونك لا دونسيتي دو فلو ايكالا لا ديفيرونس دو تمبيراتور تي اي موان تي او ديفيزي على لا سوم دي ريزيستونس. ولكن في هذه الحاله اخواني قلت مادام راني خدام بلا دونسيتي دو فلو ما غاديش ناخذ بار كونسيديراسيون لا سيرفاس. متفقين؟
في لوكا الا كان عندي لي ديمونسيون ديال لو باربريز ديالي نقدر نضرب في لا سورفاس باش نخرج لو فلو بالوات، ولكن في هذه الحاله غتكون النتيجه ديالي الوات بار متر كاري. مزيان. دونك عندي لا تمبيراتور تي اي وعندي لا تمبيراتور تي او، عندي كذلك ليبيسور لا كوندكتيفيتي تيرميك و لو كوفيسيون ديشانج في الانتيريور و ليكستيريور. غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك، غادي نتلقى ان لا densité de flux égale 968,68 watts par mètre carré. مزيان. دونك الا خرجنا اخوانا اخواتي لا densité de flux غادي نرجع لي غولاسيون اللي شفتهم سابقا باش نحسب لا تمبيراتور الاولى اللي هي تي بي بي اي. مزيان. دونك لا densité de flux كنعرف لا densité de flux غادي نديرها entre la température TI و la température اللي كنقلب عليها TPBI. Alors la densité de flux égale à TI moins TPBI divisé على 1 sur HI. علاش؟ لأن قلنا ما بين la température TI و TPBI عندنا غير l'échange par convection، دونك غادي ندير غير 1 sur HI. كنعرف كاع هاد لي بارامتر اخواني اخواتي، وبالتالي نقدر نحسب لا تمبيراتور اللي كنقلب عليها، غادي نتلاقى 7.7 دوغري سلسيوس. بنفس الطريقه غادي نحسب لا تمبيراتور تي بي بي او، وغادي ندير لا densité de flux égale تي بي بي او moins تي او ديفيزي على 1 sur HE، وندير اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلاقى 4.9 دوغري سلسيوس. دونك كما كتلاحظوا اخوانا اخواتي لا تمبيراتور ما حد وهي كتخرج ليكستيريور وهي كتناقص، يعني عندي كان عندي في الاول 40 دوغري سلسيوس، لا تمبيراتور في لا سورفاس انتيريور خرجت لي 7.7 دوغري سلسيوس، لان كان عندي لا كلاص غادي تكون عندي دونك لا تمبيراتور شويه ناقصه، ومن بعد لا سورفاس اكستيريور غتكون لا تمبيراتور اصغر لان راني في الاكستيريور غادي يكون عندي لا كلاص اكثر، داكشي علاش لقيت لا تمبيراتور 4.9 دوغري سلسيوس، ولا تمبيراتور امبيونت يعني في الاكستيريور غتكون موان 10 دوغري سلسيوس. يعني ما يمكنش اخوان اخواتي نتلقى ان لا تمبيراتور في الانتيريور تكون 40 دوغري ولا سورفاس انتيريور ايغال 4.9 و اكستيريور ايغال 7.7، دونك كتكون واحد لا كويرونس ديال لي ريزولطا باش نعرف انني غادي في واحد لو سونس اللي هو كوريكت. فوالا. دونك حتى لهنا يا اخواني اخواتي غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال التمرين ديالنا، نتمنى ان التمرين يكون مفهوم وما فيه حتى شي مشكل، ولا كان عندكم مشكل اخواني اخواتي كما تعودتوا دائما خليو لي ان شاء الله لي كومونتير تحت لا فيديو، غادي نحاول ان شاء الله نجاوب على التساؤلات ديالكم. ما تنساوش اخواني اخواتي الا كنتوا اول مره تشاهدوا القناه ديالكم بامشان تابوناو معنا باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا، والا عجبكم المحتوى ديال القناه تشجعونا باللايك، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.